اهلا بكم الناس الكل، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم معنا باجيرو 3 لتر 2 مزوت، باش نعملوا لها entretien، باش نبدلوا لها juste ال filtre نتاع الزيت، باش نعملوا لها vidange بالطبيعه، باش نحطوا دبوس rinçage، خلينا لها Liqui Moly والزيت موتور كالعادة. حضرنا شنو باش نستعملو. انا ديما نستعمل في كرهبتي 15W40 هكا Mega XLD، وعندنا Liqui Moly نتاع Engine Flash هذيك ال V16. بالنسبة للفلتر نتاع الزيت ما لقيتش في الدنزو، خذيت ماندو قالوا لي باهي كوري هو، وانا باش نجربو فلتر الزيت. بالنسبة للباجيرو 3 العمدة الكل في الفلتر مازوت اللي هو هذا لازم يكون ميتسوبيتشي ولا دنزو زاد، خاطر كان يكون ماركة أخرى كميسفات ولا حاجات كيما هكاكا يولي ماهوش qualité باهية. بالنسبة للباجيرو خاطر ال défaut متاعها هي ال pompe injection متاعها. الكرهبة كيما تشوفوها حالتها حليلة، صيف كامل ما خدمتش، 3 شهور ولا 4 شهور، تلهينا بالموتورات وهي نسيناها. باش نعملها vidange rinçage هيك هاو ترجع مريقلة. باش نبدو كل شيء ساعة قبل ما نخدم الموتور ونصب لها كالزيت تاع ال rinçage، ساعة البطارية ذيك جديدة كنت حاط لها اسد هكا 660 620 هكاكا حاجة كي 70 اش. المشكلة اللي مانيش تخدم في الكرهبة بالكدا، حسب ما شفت الكتاب نتاعها الباجيرو 3 لتر 2 ذي المازوت تستحق أقل حاجة من 720 حتى ل 800 أمبير، خذيت لها 830، وال capacité بالطبيعة 95 minimum تستحق، خذيت لها 95، خاطر كان باش تاخذ حاجات أخرين تكلفوا أغلى كاكا، وهذاك المقدور. باهي تو نوريكم شنو باش كيفاش باش نبدو. ساعة قبل ما نبدا ال vidange نتاعي يلزمني نحل هذايا ال protection اللي عملها. عندك ال cache هذايا وال cache هذايا، نوريكم لحظة بركة. باش نحل les boulons هذايا boulon هذاك، ومن بعد الناحية هذايا باش نربح قداش سخون علي خاطر خدامها ندور لها ال produit. حلهم من بعد نصب حكاية ال rinçage، نخليها 5 دقايق ولا 10 دقايق ونبدا في ال vidange نتاعي. وعندي شكون يعس عليا بالطبيعة، هذا يا عم كريكس، هادي الفازغوم غادي يدوش شيخ عامل جو. ما تبلبزيهاش على الدريس ها؟ اي حاسيلو صيفي في الدار، سنة صيفي في الدار. شاف ريحته. ما نعرفش ريحته شنو يقرب بالضبط، تحسو كيما ال dégraissant ولا ديك ال W40 حاجة هكا. نسكروا ال bouchon تاعنا. نسكروا ال bouchon باش نحط chrono تاع نقولوا max، مش نحطها 10 minutes، باش نخليها هكاكا 7 minutes 8 minutes نرجع لها. باهي نحينا كل شيء، ال cache اللوطاني كل شيء تنحى. لحظة برك، نحينا ال protection تاع ال intercooler. فما bague لهنا تتحط بالنسبة للعباد اللي عاملة protection كيفي أنا. ال bague هذيك تتنحى قبل ما تخلط لل boulon تاع ال vidange اللي هي هنا. هاي ال boulon تاع ال vidange، آخر مرة عملتها بال pâte هذايا juste ك sécurisation لا أكثر لا أقل. ديما أنا عندي الهلواس غسيلو. توا باش نحطو نحلوها ونهبطو الزيت نتاعنا. كيما تشوفوا الزيت حالة، لا حالة مش ماشي برشا. صارت لي ال cas هذيك زدتو انا نصب في ال Motul 1540 هو ال Mega X LD Motul. وانا مشيت بلاتو قمرت، عندي pastille عاملها ورا الموتور، عملها ورا الموتور باش نلغي بها الشوفاج التالاني نتاع ال septième place، ما نسحقوش الحق. وزيد يعمل لي فيه fuite نتاع ماء وما تشلقش بيه، معناها كي قطر تطيح على l'échappement. وليت لغيتو جنب، عملت كابتين pastille يمين ويسار باش مع ال retour و l'entrée. يا اخي تنطرت لي واحدة منهم، نشح لي الموتور من الماء، ما شلقتش بيه الحق. سخن من بعد، السخانة ما طلعتليش خاطر من بعد طلعت السخانة تك في ضربة، والكربة تتخض وحدها، تكسيليري وحدها حسيت. وطلعت لي شو اسمه ال débit pression تاع الزيت، وانا مش في بالي ال pression تاع الزيت نقصت الزيت، والموتور سخون ما تنجمش تشلق بيه شنو فيه، قداش ال niveau نتاع الزيت معناها. وليت مشيت عديت الكيوسك، صبيت خذيت زوز بادن ولا ثلاثة بادن، صبيت خلط جلط Motul على Shell، وليت على اساس في بالي باش من وقتها راقدة الكرهبة، ما حبيتش نخدمها. بالنسبة لي أنا راني مانيش mécanicien، juste مغروم وكهو، مغروم l'entretien نحاول نعملو وحدي، نحاول نعمل وحدي l'entretien حاجات خفيف، معناتها عبد مغروم معناها ينجم يقدم. وزيد عرفتها تبدا كرهبتك شيخ عليها، شيخ عليها معناها نقول نحن كل حاجة تخدمها تلقاها. بالنسبة لي أنا التالاني عاملو cage هذا، déjà سمعتو عم كريكس يسمع الباب يتحل يولي ينبح، عملها اللي هو ذاك كي يهزو البحر ولا حاجة ويطول من غاد. وبالنسبة لهذا بيت العمليات نسميها يعني. عندي هنا برشا قربش matériel compresseur، عندي ذاك ال enrouleur يخدمو بيه، مغروم مغروم. انا الحق عندي القربج، مش قربج هذا موتور مفرك، هذا Raptor 700 مفرك او الكادر نتاعو يبين ندهن فيه باش ندهنو نعاود نركب غزو القطاع نتاعها الكل باش نعاود نركبها. دخلت عليها الحق عندها 3 سنين راقدة bloc ها متغطي هنا هيك معناها. حتى مغروم لازمك تبدا عندك matériel باش نجم تلقى حل كل شيء معناها، مش هيك كذا. ما عندك ال déchets السلاسل نتاع الموتورات اللي عندي هيك. نرجع توا l'entretien. باهي، عدلنا ال boulon تاع ال vidange نتاعنا من غاديك. الكتاب يقول لك هو 39 plus ou moins 5، معناها يا تحط 35 يا تحط 44. بالنسبة لي أنا حطيت 39 بالضبط. ولا سخانة صحيح، 39 بالضبط. باهي، تو باش نحلو الفلتر نتاع الزيت، نتوكلوا على ربي. يز تو est-ce que normal واحد بدا يخدم، واحد يلعب له بسيقه من تالي. ريكس شنو تو؟ انا غالبة ذكي. بالنسبة للفلتر الزيت باش نركبوه، انا قبل ما نركب الفلتر متاع الزيت نعبيه هو بالزيت ونعمل هنا. ريتو ال joint هذا لازم تخدم بالزيت، OK، باش من بعد في الحلين يتنحسيه. ونعبيه هنا بالزيت، خاطر ماي الموتور يبدا فارغ من الزيت، خاصة الفلتر يشد شوية وقت، مش يشد وقت معناتها سكوندات. لما حالة ما نحبش ديما نربح، ماذا بيا نربح بأقل وقت، أقل وقت الموتور يدور ناقص زيت. باهي، توا ركبنا الفلتر الزيت متاعنا، كبسناه عسلو، تعذبت فيه شوي خاطر ما عنديش مفاتحه، مشيت خذيت مفتاحه حليت بيه، كبست عسلو 19 نيوتن هكاك، هو 20 max عسيل. باهي، توا باش نصب الزيت نتاعنا، هو الموتور 15 40. باهي، قصيت دبوزة، القماع نتاعي مسخ خاطر بالزيت القديم déjà اللي عملت فيه vidange. تو باش نصب بيه الزيت نتاعي. خدمة لازم تلقى باش تخدم كيما عندك حاجة. ايه، تو هو الموتور نتاعنا باش نصب له presque حسب الكتابة يهز 9800 كيبدا الفلتر فارغ. انا عبيتو ال filtre déjà. نعمل جو انا كبدا زيت جديد. خدمنا الكهرباء. قلت لكم عندها برشا كلها غبرة حالة تحليل. بالنسبة لل témoin هذه تشعل وهذه وهذيا و SRS. هذاما نسيتك الثلاثة هذم، هذا بتاع الماء، هذا في المازوت، وهذا تاع température تاع ال boîte vitesse، boîte auto plutôt، وهذا تاع ال batterie اللي هي معناتها يبقى تقرا مش تشارجا. انا l'alternateur نبدل l'alternateur نتاع باجيرو 4، الفيشة اللي تركب نتاع راكبة قاعدة هي باجيرو 3، أما يلزم الفيشة تتبدل نتاع باجيرو 4 باش يولي هي الكهرباء تقرا اللي هي معناها قاعدة تشارج ال batterie ولا فما courant ولا هو. ثلاثة هذاما ثلاثي المراح، كي تبدا عندك مشكلة في l'alternateur ولا حاجة كي ال batterie مش تشارج يخرجوا ثلاثة، مش معناها راهو هذا فما défaut نتاع سخانة واحد، هذه المشكلة. كما تسمعوا الموتور يخدم جو باهي، لازم تنظيفه برك. ان شاء الله نلقى واحد عنده بال vapeur ينظف كلها عنكبوت، وهذه عندها برشا. هذوما الفلانات نتاعها، هذوما بروجيكتيرات، هذوما ادخل البحر ولا حاجة. déjà هيك تشعل بجوع تسمى معروفين أسرام هذا غنيين على التعريف. خليها تخدم شوي، يدور الزيت بالكدا. بالنسبة للماء اوه هذا يلزم له rinçage زاد، الماء عنده برشا ملي رقبت الكرهبة، déjà ريحته ناتنة لازم يتبدل. ان شاء الله في الفيديو الجاي. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو هذا. اول مرة راني نعمل فيديو متسانس، حتى l'entretien الدنيا الكل نعمل فيهم وحدي، juste مرتي شجعتني باش نعمل فيديو. وهاكا débutant مازلت ما عرفت حتى كيفاش تعمل الفيديو بالكدا. ان شاء الله كل اي défaut اي حاجة يولي تهبط تصير لي نولي نصورها. وكان عندكم حاجات تحبوا تعرفوها على الباجيرو، خاصة défaut ات، خاطر صارت لي برشا défaut ات، حطوا لي في ال commentaire وتن est-ce que défaut هذاك تعدى بيا، est-ce que معناتها شنو صار بالضبط، شنو عملت باش تنحى. ان شاء الله زدت نهبط فيديوهات زاد على الموتورات، عندي زوج موتورات كبار، عندي الزد 750 والزد 100، كيفاش l'entretien نتاعهم وكيفاش يتفقد والدنيا هذيك. ان شاء الله ملتقانا فيديو. سلام.